دابا غنديكم معايا تمشاو شويه parmi les meilleurs endroits ديال كازا. غنديرو une petite marche نحيدو شويه لي زوند نيجاتيف، ناخدو لي زوند بوزيتيف ونفكرو شويه نستغفروا الله او ميم طون ونشوفوا الجمال ديال الله سبحانه وتعالى. حيدو شويه من البشر اللي كيزيد لنا غير الحوايج الخايبين والكآبه كتشوفي في هاد المناظر كتحسي بالعظمه ديال الله سبحانه وتعالى. لا